I don't wanna go out on my own. Maybe we could stay and make a home. It's written on my heart and in my soul. You're the one good thing. And I don't think I've ever been so low, 'cause losing you was worse than losing hope. And baby, I could never let you go. You're the one good thing I know. السلام عليكم يا احلى متتبعات ومتتبعين كثيرين، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا صحة جيدة. عواشركم مبروكه. واخا كنقول لكم معطلة يا البنات، ما نزلتش لكم فيديو بكري، غادي نزل لكم معطل، ولكن ماشي مشكل. المهم غادي نطلع لكم ضروري من شي طله خفيفة ضروري. المهم البنات، انا صورت معكم الصباح ديال العيد. وجدت هكا الفطور ضروري، ما كنوجدوا الفطور في الصباح. فقت بكري يا البنات، فقت بكري. عجنت الشيار، درتو هكا في العجانه، كتعجنوا ليا زوين داك الشيار. صافي، وطحنت البغرير حتى هو خليته كيرتاح. صافي، وجيت هنايا باش نوجد البلاطو ديال الكيسان، وصافي وجدت الحلوة حتى هي. هاد الحلوة البنات راني تناخدها من درب السلطان، هذه تاني مرة. المحل ديالو راه كاين في درب السلطان، عنده الحلوة واعرة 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 ونقيه، حلوة ديال الدار زوينة والثمن زوين. المهم كيبيع هكا في البواطات، بغيتي مخلطه، بغيتي شكيل هكا واحد، بغيتي شكيلات مخلطين، اللي بغيتي الفقاص، كلشي عنده شكيلات زوينين ونقيين. كما قلت لكم، والثمن زوين، عنده الثمن فن. شي مرة غادي نجيب لكم دوره عنده في درب السلطان وغادي نصور لكم المحل ديالو. كما قلت لكم بغيت نشاركو معكم، عنده الحلوة زوينة بزاف. صافي، بديت هنايا كنحط الحلوة كما كتشوفوا. تعجبني هذا الشكل الابيض وهذا الشكيل هذا، صراحة واعرين هاد الشكيلات، راقيين وزوينين. صافي الغزالات ديالي، حطيت الحلوة كما قلت لكم هنايا في الفراقه. هاد الفراقه البنات كنت خديتها شحال هادي وهي عندي، يلا كتاب نحط فيها شحال هذا من العام اللي فات وهي عندي، دابا راه ولاو موجودين. بحال شكل بلاستيك، ماشي هكا ديال البديع، غير ديال البلاستيك، وزوينين في الحطه، كيجيو راقيين. صافي حطيت من الشكيلات كاملين اللي خديت، راه كاين الصابلي، كاين هذوك الشكيلات اللي وريت لكم، كاين بزاف، كاين هذه ديال الكاوكاو اللي فيها الشوكولاط ديال الرخامه. المهم كاين الصابلي، كاين هاد الشكيل هذا حتى هو واعر واعر هاد الشكيل هانتوما. المهم الصابلي عنده بزاف ديال الانواع، عنده بزاف وشكيلات واعرين. المهم كل شكل حطيت منه شوية. المهم زوقت الفراقه، جات زوينة في الحطه. كاين هاد الشكيل هذا البنات اللي فيه الغوز الصابلي حتى هو. المهم ضروري هاد المرة غادي نصور لكم المحل، كاين في درب السلطان، غادي نصور لكم اللي بغى يمشي عنده، راه عنده الحلوة زوينة وعنده الثمن واعر البنات. كما كتعرفوا ضروري من الحلوة كيخصها تكون في الطبلة، ضروري البنات كناكلوها كما ناكلوها. المهم كيخصها تكون حاضره وصافي. كاين هذا الشكل حتى هو واعر، شوفوا كيفاش داير زوين. المهم شكيلات صراحة خديت فنين، البواطه هكا مخلطه. ثلاثة ديال البواطات اللي خديت البنات، الفقاص وجوج بواطات فيهم شكيلات مخلطين بالفقاص ثلاثة. صافي، وهنايا بغيت نطيب هنا البغرير، كنطيب فيه راه باديه فيه، درت غير هاد المقيله الصغيرة كتجيبو زوين. درت البنات البغرير بالفينو، ما درتوش بالسميده. صراحة بالفينو كيجي زوين، عرفتي كيجي خفيف خفيف البنات، خفيف ورقيق، كيجي واعر ما نقولش لكم. الا بغيتوه نشاركو معكم بالفينو راه كيجي زوين بزاف. كاين اللي ما كيزعمش عليه يديرو بالفينو الا ما كانت السميده، ولكن انا كنديرو بالفينو. وكيجي زوين، كيجي غزال رطب وفن البنات. هي لا رطبتوه بواحد الزبيده وعسيله، ما نقولش لكم كيفاش كيجي رائع. هانتوما الشكل ديالو كيجي زوين بزاف، جربوه بالفينو كيجي زوين. صافي البنات، هنايا راني خبزت الشير هو الاول، عاد طيبت البغرير، تحيدت الشير. الطريقة ديال الشير راني شاركتها معكم واحد المرة. صافي البنات، وجيت هنايا باش غادي نلبس الجلابه ديالي الجديدة، وحطيت لولدي حتى هو الفوقية ديالو بعلوك الصغيور. صافي حطيت ليه الفوقية وحطيت ليه البليغة. هذه هي جليليبتي البنات، شاركتها معكم، وخديت ليها هاد البليغة في الابيض زوينة، خديتها غير ب50 درهم. كازا عند واحد من الصبابط، راه شاركت معكم واحد المرة في سيدي معروف كيبيع لي بوطات وداك الشيء. صافي خديت ليها هاد الشال هذا في اللون ديال العقيق، صراحة طلعات واعرة البنات، جات زوينة. الخياطة ديالها بسيطة والثمن ديالها حتى هو زوين، وطلعات زوينة. المهم لبسناها حتى هي، درت ليها هاد الشال كما قلت لكم، جا معاها زوين بزاف. صافي وليدي حطيت ليه حتى هو الفوقية، لبسناها لباس تقليدي. وصافي وحطيت هاد الريحة هادي ديال العود، صراحة هي زوينة واعرة. وصافي البنات غادي نلبس جلابيتي وغادي نرجع معكم. صافي الغزالات ديالي، هنايا راني كنوجد في الطبلة باش غادي نفطروا ان شاء الله. يلاه جاو من المصلى دابا. انا حطيت هنايا الشيار كما شفتوا، ودرت الكيك حتى هو، درت هاد الطورطه هادي ديال ال flan كتجي زوينة. هانتوما البغريره البنات جا واعر ما نقولش لكم، جا زوين بزاف. صافي ودرت البنات 3 ديال الكيكات، درت هادي بال flan، درت هادي، درت واحد الشكل واحد اخر، ديتو لعدوزتي، درت شكيلات زوينين. هادي حتى هي البنات كتجي واعرة، كيبغيوها وليداتي هادي، كيحماقوا عليها. وصافي المهم هادي هي طبيلتنا ديال فطورنا، شاركتها معكم. والمملحات ضروري يكونوا في الطاولة، الفقاص. صافي هذه هي طبيلتنا وهذا هو فطورنا ديال نهار العيد. ويا البنات ضروري من العود، غادي نشعل العود، ريحه العود ضروري نطلقوها في العيد. انا كنحماق على البخور البنات، كنحماق عليه ديال العود، ضروري هكا من نبخروا الدار ونتبخروا حتى حنايا. درت هذا الشكيل هذا ديال المول العجيب حتى هو كيجي غزال. وصافي هادشي اللي كاين البنات، شاركت معكم هذا الفيديو هذا، كنتمنى يكون خفيف على قلوبكم. خليكم على فيديو حتى الاخير.